مرضى القلب من أكثر الفئات اللي لازم تبتعد عن اللحوم الحمراء، خصوصاً لحم الخروف، لأنه في نسبة دهون عالية وغير صحية. فهاي الدهون الغير صحية ممكن تؤدي معنا لارتفاع الكوليسترول الضار، فبالتالي ممكن يحدث معنا جلطات بعيد الشر. بس نحن من فرحة العيد ممكن